السلام عليكم اخواتي اخواني الكريم، حياكم الله. انا محمد تغربيت من السخانين من نواحي زايو اقليم الناظور. الحمد لله في جميع الاحوال. ابتلاني الله سبحانه وتعالى بواحد المرض في خلال الاواخر، عندي القصور ديال القلب الحمد لله. في الاواخر ديال 2021 مشيت ندير العملية على الفتق، ولقاو عندي القلب ما يمكنش ندير العملية كما كتعرفوا كلشي. ايوا من ذاك الوقت وانا كندير التشخيصات، صيفطوني لفاس، لان هنا ما يمكن لهمش يديروا داك الشيء لا هنا لا في وجده. ودرت القسطرة وداروا لي IRM ولقاو عندي مشكل في القلب. في ذاك الوقت لقاو عندي 25، يعني الكود ديال الرقم 25 راه خطر كما كيقولوا هما، انا ما كنتش عارف. 35 خطر، الانسان كيموت، خص في اقرب الوقت يدير l'appareil ديال 3. ومن ذاك الوقت وانا كناكل الادوية ديال القلب، راكم عارفين هي باهظه الثمن واللي خصنا كلها طول العمر ديالي. ايوا من طرفكم المحسنين الحمد لله عاونونا، درنا l'appareil، درت ديال 3 DI triple، وكنت 3 شهور كندير المراقبة كما كتعرفوا. ولكن واخا هكاك كيلقاو الدواء مازال غير في تدهور كتزاد. عندي المشكل في عضلة القلب، عندي تما واحد الورم. وكنت سولتهم قلت لهم كيفاش كاين شي حل، قالوا لي الحل هو زراعة القلب، هو القلب يترمى خصك القلب آخر. ما شاء الله الحمد لله. ايوا مؤخرا شافني واحد بروفيسور عندهم تما، كنمشي للفاس في واحد ال clinique تما اللي كندير المراقبة كنت 3 شهور. اما الدكتورة اللي درت لي l'appareil هي جات من برا من فرنسا هي، ولكن مغربية، وكتجي في المراقبة كتجي. مؤخرا اقترحوا عليا باش ندير rythmologue، ندير cryothérapie، واحد العملية كدار للقلب لداخل سميتها cryothérapie، وهي كتسوى 10 المليون. يعني في الحالة الطبيعية إلا نجحت في البداية. أنا عندي l'appareil وعندي راكم عارفين عندي السلوكة كامل في الصدر راه ديال 3، والحالة متدهورة كتزاد دابا، ال tension، السكر، الكلاوي، العينين، ما شاء الله راكم عارفين هذه القضية والحمد لله. ودابا إن شاء الله كنلتمس المساعدة من المحسنين كالعادة، كما في البداية راه أتمنى شي مبالغ باهظة، ولكن الحمد لله في البداية من 2022 في شهر 5 درت l'appareil، ومن ذاك الوقت أنا غير مريح، ما يمكنليش ما كنركز، ما يمكنليش، أنا عندي الخدمة محاسب، ولكن ذاك الوقت أنا غير مريح ما يمكنليش. والحمد لله ما شاء الله كنلتمس منكم المساعدة. والرقم التليفون اللي بغى يتصل بيا في الرقم التليفون ديالي في الواتساب، نعطي له شي معلومات إضافية، نعطي له الوثائق، أي حاجة مرحبا. للتأكيد رقم التليفون ديالي ديال المغرب، عندي أنا مغربي، يعني زائد 212 زائد عندي 6 71 624 621، يعني التليفون ديالي في المغرب داخل 06 71 624 621. وساعدوني كذلك بالدعاء، راه الدعاء ما شاء الله الدعاء، ودلوا على الناس الاخرين، راه كما كتعرفوا راه الدال على الخير كفاعله، والله لا يكلف الله نفسا الا وسعها. والله يجازيكم بخير ويعافيكم ان شاء الله في الصحة ديالكم، والحمد لله في جميع الاحوال، والسلام عليكم.